المايك فيدي، المايك فيدي دما، المايك فيدي دما، المايك فيدي، المايك فيدي، ضوء شاعل على الحقيقة. جا وقت تفك الشفرة، ما تبقاش حتى دقيقة. نظام طاح، كود ديالك بان، انا الزلزال اللي جا وقت الحساب حان. تبيع الغموض ولكن الشفرة ديالك leak، بحال système بلا firewall، ولا واحد يقدر يفكيك. ال flow ديالك looping، bug فبرنامج قديم. كل restart حضوري وندير ليك delete من stream. كتحسب برزانة سكوت وانا كنشوفها فراغ. باراتك فبزاف، ما فيهم حتى ضغط ولا اقلاع. تلبس دور الفيلسوف، غير ماسك فوق الوجه، لكن الواقع كي crash عليك، ماشي sandbox باش تهرب. الانا ديالك inflated بحال file بلا size. كنضغط عليك ب bars وتطيح بحال compromise. كل track نسخة من اللي فات، نفس pattern، نفس style. انا upgrade جديد وانت version خارج من trial. فك الشفرة، دابا ولات باينة. الراب ديالك offline، ما بقات في حتى ال signal. باراتك ميتة وال flow ديالك عيان. انا reboot ال game وانت system انتهى زمان. كتقول rappeur رابورات، غير المراية كتصدقك. عايش في illusion كبير وحتى shadow ديالك سبقك. الغرور ديالك عامي خلاك تشوف غير راسك، لكن الميدان واسع وما فيش غير قياسك. ال clash ديالك بارد، ما فينا spark للنار، غير copy paste ديال افكار ما فيها حتى ابهار. الجمهور اللي معك قليل وكيحاول يفهمك، لكن الراب صوت الناس، ماشي بازل باش تحيرهم. انا clarity في الصوت وانت static في الموجة. كنطلع stage بقى وانت باقي في الحوجة. كتكتب على الانا والناس عايشة في الالم. انا قربت الواقع بالكلمة ونخلي التأثير يدوم. هادي سوارية في القصر، زلزال في المعاني. كود ديالك تفك ودفناه في الاغاني. ما كاين لا رحمة لا pause فهاد الجولة. اللي قرب للنار كيتحرق من الاولى. system shut down، مورفين انتهى. الاسم ديالو archive والتاريخ تدا. خلي بلاصة لجديد اللي جايبو البيان. فك الشفرة تم وانا الحاضر في الميدان. سلام.